السلام عليكم ورحمة الله. بونجور تو الموند. اليوم غنقدم لكم واحد الوصفة ديال الكراميل بالحليب، يعني واحد الطريقة سهلة في متناول الجميع. Alors aujourd'hui, je vais vous présenter une recette de caramel au lait, une recette très facile avec des ingrédients qui se trouvent tous sous la main, ils sont chez nous. Donc pour les ingrédients, on aura besoin d'un verre de lait, un verre de sucre, une cuillère à soupe de beurre et un peu de sel. Dans un premier temps, on va mettre le sucre à caraméliser petit à petit. Ça veut dire que le verre de sucre qu'on a sur 4 fois. في الاول غادي ناخذوا السكر ديالنا وغنبداو نديروه في شي مقله ولا كاسرونه بشويه بشويه، يعني داك الكاس ديال السكر كنبقى ننزل فيه على 4 د المرات، وفين ما كيتسكر ليا فين ما كيبدا يطلق الماء وكيبدا يتحمر كنبدا نزيد بشويه بشويه حتى تيولي كله كراميل، يعني حتى كله كيطلق الماء وكنحس بان ما بقاش داك السكر في القاع. كنقص العافيه مهيله بزاف بزاف حتى يذوب داك السكر، وكنزيد عليه الحليب دافي. هذه راه مهمه تري امبورطونط، خصني ندفي الحليب نسخنو قبل ما نديرو فوق ديك الكراميل. Donc comme j'expliquais en arabe, c'est que je commence à mettre petit à petit le sucre dans une casserole sur un feu très très doux, et lorsque tout le sucre a fondu et commence à avoir une couleur brune, c'est là où je vais rajouter mon lait chaud ou tiède à chaud, d'un seul coup sur le caramel. Quand le sucre il a bien fondu et que le lait aussi commence à s'évaporer dans le caramel, là je rajoute la cuillère de beurre et je laisse sur le feu très très doux pour que le caramel commence à réduire. وكنخليها على نار مهيله. بعد ملي كنزيد ديك الزبده على الحليب والكراميل كنخليه على نار مهيله باش كيبقى ندوب فيه. يعني في الاول غيبدا يحجر لكم، ما تخافوش، لان غيخليوه فوق نار مهيله راه غيبقى يذوب شويه بشويه. ملي كيبدا يدير لي ديك فقاعات دوك لي بول من الفوق كنطفي عليه البوطه وكنخليه يرتاح. واخا كيبان لكم باقي سائل، راه هو ملي غيبدا يبرد غادي يجمد. انتوما راه غتشوفوني كيفاش غادي نديرو في هذا من بعد ملي غيبدا يعقد. في الاول درتو هنايا ونخليه يبرد شويه وغادي ندوزو في واحد الصفايه باش نحيد منه دوك لي غرومو اللي بقاو ليا. بعد الخط كيبقاو داك الطريفات ديال السكر ولا داك في القاع، كنحاول انني ندوزها في ديك لاباسيت في ديك الصفايه وكنمرك عليها بالمعلقه مزيان باش ندوزو كله. او ميم طون كان اكرازي، يعني او ميم طون ديك الحبيبات كنحاول انني نهرسهم بديك راس الظهر المعلقه. كنبقى مستمره بحال هكا حتى تنكملو كله. وغتلاحظي معايا سيداتي بان هذا الكراميل ما حد هو كيبرد وهو كيعقد. يعني في الاول انت غيجيك سائل، يعني ماشي تقولي لا غيبقى لي هكا، نو، راه غادي يعقد غير مع بلا ما تدخليه في الثلاجه، يبقى غير على درجه الحراره المطبخ ديالك غادي يبدا يعقد. ها انت غتشوفي في الاخر شنو هو كيفاش غادي يكون. دابا هو كيبان لك مازال شويه سائل، ومني غادي يبرد شويه غادي نرجع وغادي نوريه لكم كيفاش داير. يكون عقد من هكا. ها انت شوفي سيداتي، ها هو كيهبط فريمون كراميل تري زونكتيو. هذا يمكن لك ديريه في اي وصفه بغيتي، يعني ديريه في لي غاتو اللي غتصاوبي، ديريه في مع لي بانكيك، مع لي كريب، مع في اي حاجه تقدري ديريها معاه، وبالصحه والراحه. الى اللقاء. ميرسي، ا بيانتو.